السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الكرام، هين يانسون نجمة، لأنه شكله مثل اللي ما بيعرف مثل النجمي، أو بيقولوا له اليانسون الفارسي. بظن إنه عم بيجيبوه من بلاد فارس لهيك. هلأ جماليته إنه هو بيتاخد منه قطعة، سبحان الله، مثل شكل النجمي. هلأ هو له منافع كتير وفوائد كتير، وممكن حطوه غليو، ولكن أنا بنصح فيه إنه تتاخد منه قطعتين حسب الفم، وتم وضعها بالفم مشان منع التسوس. وإذا لأنه بتبقى يعني القطعة الوحدة بتضل يومين ما بتدوب بالتم، فبناخد قطع. وإذا حطينا حبة الهال وقطعة كبش قرنفل أو المسمار وحبة لبان، بنحافظ على أسناننا من التسوس. والحقيقة لما الواحد بيدفع مبالغ كبيرة لضريبة جهله بتنظيف الأسنان، فيفترض لما بيشوف حدا بيوعيه عن هذه المسألة إنه يبطل جهل، لأنه صراحة الضريبة عالية كتير من الألام من دفع المصاري. يعني شفتوا بالفيديو الماضي إنه ضرس واحد كلفني 1,500,000، وفي ضرس آخر مشان حافظ عليه كلفني 2,300,000. المسألة مو لعبة، بس بحب نوه كتير إنه كبش القرنفل ما بناخد كتير، بالحدود القصوى إذا بدنا ناخد 3، لأنه على اللثة كتير قوي، فممكن يهيج اللثة الضعيفة. لذلك قطعة من كل هون تجمع عناصر ومضادات أكسدة لا حصر لها. وممكن أعمل أيضا شراب مني، ولكن أفضل إنه 24 ساعة يضل الإنسان واضع هذه الهبات الربانية في فمه. وإذا جمعنا إنه من قطعة من كل نوع، صحيح غالي سعرين، بس أرخص من تكلفة الدواء والذهاب إلى طبيب الأسنان. يعني سبحان الله، أنا يعني ضرسين وسن كلفوني قرابة 5 مليون، ويا ريت إني نظبطه. بدي إعادة عمل، والضرس مثل ما شفتوا بالفيديو الماضي سقط من شهرين، يعني ما قعد بتمي شهرين كان رايح 1,500,000. إن شاء الله يا رب أنتو ما بتدفعوا ضريبة الجهل مثل ما أنا دفعت. وكانت النصيحة بجمل. دمتم بعافية.